السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين، مرحبا بكاع اللي كيتابعونا سواء كنتم داخل المغرب أو خارج المغرب. أعزائي المشاهدين، اليوم جينا باش نصور لكم واحد القطعة الأرضية اللي جاية في واحد الموقع اللي هو رائع. داير لهم هنايا طريق جديد، وكما كنشوفوا هاد الطريق راه كتخرج direct للطريق ديال يعني اللي كتدي السوق ديال الاسبوعية ديال زغنغان. المهم حنايا كنتواجدوا هنايا في النواحي ديال امشروبون. هاد البلاصة كتحسب على امشروبون يشورن، المهم من هاد النواحي. وكما كنشوفوا انه هنايا الطريق جديدة ديال الكودرون كتدي حتى للقطعه الارضية. المهم البلاصة هنايا هانتوما كما كتشوفوا جاية عالية شوية ما شاء الله، يعني البني هنايا كلشي جديد. هاد البلاصة عامرة، وعندهم هنايا واحد المسجد راه تبنى هنايا جديد، هانتوما كما كتشوفوا. وهاد القطعة الارضية اللي كنهضر لكم عليها راها كتواجد هنايا، وعندها deux façades، والمساحة ديالها فيها 200 متر. يعني جاي لهم الطريق على الباب، يعني قدام الباب ديال الدار، والقدرون كيدي حتى لهنايا. وهاد البلاصة اكيد داير لهم هنايا هاد واد الحار وكل شيء. المهم القطعة الارضية راه عندها الملكية عدليه، والمساحة ديالها راه فيها 200 متر، وعندها deux façades. هانتوما كما كتشوفوا الموقع وكل شيء. يعني بزاف ديال المتتبعين ديالنا كيقلبوا على شي قطعه ارضية يكونوا بشي ثمن مناسب وقرابين لجميع المرافق. المهم المسجد ديال الصلاة راه تبنى هنايا جديد، وكما كنشوفوا هاد البلاصة من بعيد يعني عامرة البني جديد عاد وكل شيء، وقريبه لجميع المرافق، قريبه للسوق الاسبوعي. المهم يسما نتمنى ان شاء الله فيديو نهار دينا الاعجاب نوم غانا غنهار يجي القطعة نتما في المساحة نسديس 200 متر غاسنين فاتشادر توز ديالنا واحيني مشروبن ديالنا واحين وزغنغان توز سي السوق نوزغنغان غاسا بريد نقدرون مش شنو غاسنين يبريدن غاسا بريد نقدرون غاسا بريدا يقعد قاعد درن جديد. المهم مش تدورا مي تفغر وبريد نارويسي يتفغر السوق. المهم قبل شوية السوق يتفغ امشي انا يتوحسب خيم شروبن يتوحسب نيشان. المهم مش انه ثم ديس 200 متر، والمساحة الناس ذايس 200، وغاس ملكية عدليه غاس نواد الحار جميع المسائل القانونية الناس قد غاس يعني متوفرة خاصن ويثباب النستيرين دي اوروبا. المهم على حسب رخون ذي نيشان يوذان ووزع من بوذبنان تساسن شواتني هنيا لحقاش وذا بوزدغن تساسن دي قصح بني وكلشي وذيني يوذان انه تجي بس نتصنشان القطعة نتما شو 200 متر هذا ستة ميني فيلا ما شاء الله تسشنا يطاس وذاني تتي مشت ولا متيش ندن تتي على خصن بني وعلى حسب ربني غاس ندن تتي مالد جديد غاس ندن تتي ربني مالد جديد. المهم مشت ولم امشي انا يصفو غدي ديك طريقه الويسي بالضبط توزي بنو سينا يوتسي كلشي الاعداديين بنو سينا يوتسي تتي القهوة فرانكفورت يوتسي تتي. المهم اي استفسار اي معلومة خطماطه الرقم ديال القناة راه كيتواجد في الفيديو، تواصلوا معنا باش نعطيو لكم كاع المعلومات المطلوبة وكاع التفاصيل اللي كتقلبوا عليهم. المهم اعزائي المشاهدين على حسب الثمن ديال هاد القطعة الارضية كيطلب فيها مولاها 220 الف فرنك، يعني 44 100 متر. المهم اي استفسار اي معلومة كثار القطعة ينطما نتمنى ان شاء الله تواصلوا مع القناة باش هذا المعلومات المطلوبة. نتشكرك ني وطاس وشكرا على حسن المتابعة والسلام عليكم.